الإنسان الوحيد اللي حبنا بالدنيا وما خفنا منه وأمنا له ودرنا له ظهرنا ما طعنا أبدا هو الأب والأم. ما نشعر نحن الآن بنعمة أن أباك موجود عندك، لا نشعر بنعمة أن أمك عندك. بعد ما تتوفى الأم يبدأ الإنسان يتحسر أكثر التحسر على هذه الأيام التي مضت. الله وكيلك، دعوة تدعوها أمك في لحظة وقلبها مملوء بالرضا والله بتساوي كل خبراتك الحياتية. أقسم لك بالله أن سعادتك كلها مرهونة برضا أمك وأبيك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. بدك ترضيني يا عبدي؟ دير بالك على أبوك وأمك. سخط الرب في سخط الوالد. إذا عندك أبوك عندك الجنة، عندك أمك عندك الجنة. إذا عندك أبوك وأمك عندك رضا رب العالمين بحذافيره. ليش تتعب نفسك وتركض وراء القيام والصيام والصدقات مع أنها خير؟ عندك ما يفوق ذلك كله، وهو إكرامك لأبويك، برك بأبويك. فاللي عنده أم سبحان الله الدنيا فرصة وجودها وفرصة حياتها، يعني رضاهم بمشي ودعاءهم بمشي، لأنه إلزم رجلها فثم الجنة. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.